سريعة عن مولد النبي. انتبهوا وأسمعوني الصلاة على الحبيب النبي. يا جماعة، ليلة 12 من ربيع الأنور على ما اشتهر عند أهل العلم، أو ليلة 9 من ربيع الأنور، المهم أنه في ربيع الأنور. السؤال: من الذي حضر مع أمنا آمنة لحظة المولد؟ هذه المعلومة والتحفة الفكرية والبحثية التي أتحفنا بها شيوخنا. قالوا: حضر مع السيدة آمنة عليها السلام ورضي الله عنها، وأقول ذلك برغم أنف من يقولون إن أبوي النبي في النار، فكيف لبطن حملت سيد الخلق أن تكوى بنار جهنم؟ هذا لا يقوله عاقل أبدا، ولا يقوله إلا إنسان لا يعرف قدر الحبيب صلى الله عليه وسلم ولا يعرف قدره أحد. الذين حضروا مع أمنا آمنة لحظة المولد 4 من النساء. 4: ثويبة جارية أبي لهب، وأسلمت ونالت من بركة لحظة المولد ما لم تكن تحلم به، وحضرت لحظة المولد مع أمنا آمنة مع سيدتنا ثويبة أم أيمن. وأم أيمن الحبشية ولدت بعد ذلك سيدنا مين؟ أسامة بن زيد. سيدنا من؟ وأسلم أسامة وهو من الصحابة الأجلاء المعروفين. أما المرأة الثالثة التي حضرت لحظة المولد مع أمنا آمنة فهي السيدة فاطمة. ومن فاطمة هذه؟ هذه فاطمة التي أنجبت العاص بن الربيع، وأسلم ولدها وأسلمت ونالت من البركة لحظة مولد النبي إلى يوم القيامة. 4: أما المرأة الرابعة يا سادة فهي الشيماء. مين الشيماء ديت؟ أم سيدنا عبد الرحمن بن عوف. أنجبت عبد الرحمن بن عوف وأسلم وهو من 10 المبشرون بالجنة. قال العلماء: النسوة 4 الذين حضرن لحظة المولد الدين والإسلام والنور والهدى في ذرياتهن إلى يوم القيامة. فلا يجوز لإنسان يغفل عن بركة الفرحة بميلاد الحبيب صلى الله عليه وسلم. كل سنة وانتم طيبين، ولن يكون المولد الأخير. فربنا سبحانه وتعالى قال في محكم التنزيل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والحمد لله تعبيرنا عن الفرحة بميلاد النبي منضبط بضوابط الشرع الشريف، فلا يوجد عندنا شيء مخالف للشريعة المنورة، وإنما احتفالاتنا بذكر أخلاقه وسنته وهديه وأدبه. اللهم اجمعنا بهذه الوجوه وهذه الأجساد وهذه الأرواح في الروضة الشريفة، ثم اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى، واجعل يا ربنا هذا المجلس ميمونا مباركا مزارا منظورا إليه بعين رحمتك. اللهم انظر إلينا الآن بعين سعادة تسعدنا في الدنيا وإلى يوم القيامة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا شقيا ولا محروما. وكل سنة وانتم طيبين، وصلى الله وسلم وبارك على الحبيب البشير النذير. الآن يا سادة سنفرح بالحبيب ونحضر جميعا المدح والإنشاد في سيد الخلق صلى الله عليه وسلم. سامحني يا عم الشيخ.